انا اليوم ما اريد اسولف، اريد اخلي التعليق الكم، بس شوفوا لي مدارسنا البعض وليس الكل. لما اليوم الناس تودي اولادها للمدارس حتى تتعلم، مو حتى تعلمونهم على الرقص. هاي مو تربية وتعليم. يعني انا اليوم اودي ابني او بنتي المدرسة تخلونها ترقص وتنشرونها بالتواصل الاجتماعي؟ ما اعرف. تعليق للمشاهدين وانتم تعطونا رايكم. يا مدارس هاي، يا تعليم، وزارة التعليم العالي وينكم؟ الناس اللي مودي ابنائها وبناتها يتابعون شو المدارس، شو يعلمونهم، شنو يعطونهم المنهاج. يعني المنهاج صار بدل التعليم والتربية صار رقص، تعلمون البنات ترقص. إنا لله وإنا إليه راجعون. تعليق لكم مشاهدينا.